السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم جميعا. اليوم رح يكون موضوعنا شلون بدك تخسر كرشك في خلال 40 ثانية. بس 40 ثانية. بس أنا قبل ما أدخل في الموضوع، في عندي نقطة واحدة بس هيك، إنه أنت اللي بدك تخسر كرشك. ليش؟ مشان إيش؟ مشان مين؟ ليش بدك تخسره؟ يعني هيك كبيته خلص نسيته، ما بدك كرشك خالص، شلته من بالك؟ وين تمسك الصينية محتار بدك تحطها على كرشك، ما تعترس حدا؟ شو ما تدخل من الباب في واحد قبلك عم بدخل اللي هو كرشك؟ ولا انت لما تكون نايم تتقلب في حدا عم يتقلب معك، عم توجع انت عم تسند عليه؟ لا تشوفني انا ضعيف ومبسوط، مالي مبسوط. ليش بدك تخسره؟ خلص نسيت الايام الحلوه، نسيت لما كنت قاعد مع رفقاتك ميلين ترفع بلوزتك، طبش على كرشك، طالع موسيقى حلوه تضحك رفقاتك، نسيتها خلاص. اكيد بتحسن يعني. طلع هلا موضة الستايل والعضلات والمعدة وكذا، يعني بتحسن ناس 6 شهور وصفحات وشلون بتخس ولا تتعشى بالليل نعرف الكلام كله. بس اذا راحت هالموضة واذا رجعت الموضة الكرش بعد ما ضعفت وعملت هالشي كله بنيت عضلات بتحسن ترجع؟ لا بتحسن. فكر في القصة، فكر قبل ما تشيل.